إذا عندك حديقة مساحة 14 متر طول و5 أمتار العرض، وأيضًا عندك مخزن في نهاية هذه الحديقة مساحة متر 62 في متر 22، وأيضًا عندك دراجات هوائية وشواية وحاويات الفضلات وأيضًا أدوات الحديقة. كيف راح نقدر نخفيها عن الناظر؟ كيف نقدر نرتب هذه الحديقة بطريقة جميلة ومميزة؟ بس قبل لا نبدي بالفيديو نطلب من عندكم انه تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس وتضغطون على رمز الاعجاب. تعليق بسيط يجعلنا نقدم الافضل. بالبداية راح نعمل قاطع لهذا المكان مع باب سلايد حتى نقدر نعزلها عن الناظر وتتحدد لنا مكان الحديقة، ولكن راح نعمل أيضا تسقيفة مكملة للمخزن، وراح نستخدم أيضا الألواح المموجة حتى تحمي المكان من الأمطار والمتغيرات الجوية. ولكن ايضا حتى لا ننسى انه الحاويات ما أكيد. تكون ايضا مرئية للناس اللي راح تجلس بالحديقة، وكل الامور الغير مرحب بها او غير محبذة تكون مرئية راح تكون في هذا المكان. طبعا احنا وضعنا يعني حتى نتلافى مشكلة الأمطار، وضعنا أيضا سواقي في بداية هذا القاطع وأيضا من الجانب الآخر. ليش؟ حتى إذا كانت هطول الأمطار كمية كبيرة الحديقة يعني ما تفيض، يعني ما تكون المياه أكبر من كمية الامتصاص، راح التربة تطلع برا، فراح تكون مشكلة هنا. فلذلك عملنا هذه السواقي حتى نقدر نتخلص من هذه المشكلة. أيضا وضعنا صناديق خاصة لزراعة نبات المتسلق بالطرف الأيسر من الحديقة، مع إضافة الإضاءة باللون الأخضر حتى تضيء هذا المكان بالليل. وبالجانب الأيمن صندوقين لزراعة الأزهار باللون الأحمر، وأيضا وضعنا الإضاءة باللون الأخضر حتى تكون مضيئة بالليل. وفي منتصف هاي الصندوقين وضعنا تمثال باللون الأبيض حتى ينطي طاقة إيجابية وجمالية للمكان. طبعا بالجانب الآخر من الحديقة اللي هو الجانب اللي يكون قريب على المنزل، يعني الإنسان اللي يخرج من المنزل يخرج على الحديقة في هذا المكان. في هذا المكان عملنا تسقيفة أيضا نفس السيستم، انه من الخشب وايضا الالواح المموجه والبلاستيكيه حتى نحميها من الامطار وقلنا المتغيرات الجويه. أيضا وضعنا الأرضية الخاصة بهذا المكان عالية نسبيا عن الحديقة حتى تكون أكثر جمالية، والأرضية هي من الخشب. طبعا وضعنا أيضا إضاءة سقفية. نعم. مع إضافة في طرف هذه التسقيفة وضعنا الكرات الزجاجية اللي تمتص أشعة الشمس بالنهار وتكون مضيئة بالليل. طبعا حتى لا ننسى انه نزيد المكان اكثر هدوء وجماليه ويكون ايضا ممهد للعائله، فوضعنا الاثاث الخاص بالحدائق وايضا طاوله تتوسطها، يعني اريكه وكرسي وطاوله حتى العائله تتجمع في هذا المكان ويكون مكان الاسترخاء والاستمتاع. وحتى لا ننسى انه احنا بعدنا بالحديقه وضعنا الكثير من النباتات ايضا بالمكان حتى ايضا تعطي جماليه واسترخاء، وايضا لوحه معدنيه من اختياري باللون الذهبي على الجدار الملاصق للجيران. طبعا اعتقد انه الصوره وضحت عندكم، وطبعا عطاء كان له دور كلش كبير في اختيار الالوان اللمسات السحريه. اللمسات السحريه، وحتى في جلستنا اليوم والمكان التصوير ايضا كان من اختيارها، فاتمنى ان يكون هذا يعجبكم. من اختيارنا اثنيناتنا. طبعا احنا دائما نبحث عن الصوره أكيد. اللي توضح الفيديو بشكل افضل، وانتم كمشتركين تستمتعون بشكل اكبر. واذا كنت من الابطال وبعدك تشوف ويانا الفيديو طبعا راح تشوف الصور النهائيه، المنظر كله بالنهار
وبالليل شو راح يكون؟ طبعا اذا كنت حاضرنا لحد هذه اللحظه اكتب لنا بالكومنت انه انت شنو رايك بهذا التصميم، وهل عندكم افكار ثانيه ممكن نضيفها للحديقه حتى نتشارك الافكار مع بعضنا. نلتقيكم الأسبوع المقبل على خير وبتصميم جديد. اكيد. حديقة لواشي. خليها مفاجاه. خليها مفاجأة. نشوفكم الاسبوع الجاي. مع السلامة. مع السلامه.